بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم الإيمج. في البداية تعال نتعرف كيف نكتب إحنا إيمج في ال HTML. في عندنا تاج اسمه إيمج، اختصار إيمج IMG. أول خاصية عندي إياها وهي السورس. السورس بكل بساطة أنت هون بتكتب ال URL الخاص في الإيمج أو مكان تخزين الصورة عندك إياها داخل الفولدر أو داخل مشروعك. معنى كلامي إنه في طريقتين لإضافة الصورة، يا تكون عبارة عن لينك أو تكون باث الصورة اللي بتكون جوا الفولدر. راح أعلمك الطريقتين هسا إن شاء الله. فهي الصورة عندي إياها. بعد هيك في عندنا خاصية ثانية، خاصية يعني اتريبيوت. من اليوم الطالع راح نصير نحكي اتريبيوت، تمام؟ الاتريبيوت الثاني هو عبارة عن width، يعني عرض الصورة. أنا هون حاطها 200. في كمان عندنا اتريبيوت اسمها هايت. الهايت يعني طول الصورة، كمان احنا حاطينها 200. ممكن تحطها أي رقم بدك إياه حسب تصميمك. وآخر اتريبيوت عندي إياها وهي الالت. الالت بكل بساطة هي عبارة عن نص بيطلع لما الصورة ما تشتغل. يعني على سبيل المثال ال URL بطل شغال، انت مثلا حاط الباث الصورة خاطئ، فشو راح يصير؟ راح يطلع بهاي الشكل إذا الصورة ما اشتغلت. وأهم نقطة إنه تاج الإيمج هو عبارة عن سيلف كلوزنج. فتعال نطبق هاي الفكرة مع بعض عشان نتأكد إنك أنت فاهمها 100%. أنا أنشأت فولدر رقم الدرس 12 واسم الدرس إيمج، وفي عندي index.html. أكيد انتبهت إنه صار في تغيير في أسماء الفولدرات عشان تكون نفس الترتيب على الجيت هاب. داخل البادي تعال ننشئ التاج اللي اسمها إيمج. بس اكتب كلمة IMG وأعطاني عدة خيارات. أنا بيهمني الخيار الأول. مباشرة قال لي لازم تعطيني السورس ولازم تعطيني الالت. مثلا هنا خلينا نحكي not found image. معنى كلامي إذا الصورة ما ظهرت تطلع لي هاي الجملة. أول إشي بدنا نتعلم مع بعض إنه أنا كيف بدي أضيف URL. هاي URL image. عملت سيرش على كار، بدي أروح من هون على الإيمج وبدي أختار أي صورة بدي إياها. فمثلا هاي الصورة أنا عجبتني، أو خلينا نحكي هاي الصورة حلوة. بعمل رايت كليك وبعمل Open Image New Tab، وهيك الصورة انفتحت في تاب جديدة. وباخذ هذا اللينك. انتبهت انه عمل كوبي لحاله. طب اذا ما سوى كوبي تعمل كنترول A، يعني اختار كل شيء، هاي كنترول A، بعدين كنترول C او رايت كليك وبتعمل كوبي. نرجع لمشروعنا وهون بنعمل كنترول V. هيك الصورة انضافت. خليني اسيف. خلينا هسه نعمل رن ونشوف حتشتغل معنا او لا. وهاي جو لايف، وهي الصورة اشتغلت. لكن أكيد انتبهت على شغلة، لو رجعنا على المشروع فالصورة ما ظهرت عندي هون. مش إحنا استخدمنا اكستنشن اسمها Image Preview؟ ليش الصورة مش ظاهرة عندي؟ لأنه لينك الصورة ما انتهى بنوع من أنواع الصور. راح يكون في عندنا درس أحكي لك فيها عن أنواع الصور. من الأنواع المشهورة في عندنا دوت PNG وفي عندنا دوت JPG. فتعال نختار صورة ثانية يكون فيها نهاية ال URL نوع صورة. حتقولي لسه أنا مش فاهم، فتعال نرجع للبراوزر. خلينا نختار هاي الصورة، رايت كليك Open Image New Tab. انتبهت هون إنه أنا في عندي امتداد لصورة، أو خلينا نحكي بشكل أصح نوع صورة. عندي JPG أو ممكن تلاقي PNG، وفي كثير أنواع صور، لكن لازم يكون في عندنا في نهاية الصورة دوت وبعدين يكون في عندنا نوع الصورة. كنترول A كوبي. تعال نرجع لمشروعنا. بدي أغير ال URL، هي بدي أمسحه واضيف اليو ار ال الجديد. اول شيء انتبهنا عليه انه صار انا في عندي الصوره موجوده وين؟ على اليسار. وكمان اذا وقفت على اليو ار ال راح يوريني الصوره. فدائما يفضل انك انت تضيف يو ار ال ينتهي بنوع صوره. وهيك بنكون خلصنا اول جزء وهو اليو ار ال ايمج. لكن نسينا شغله مهمه وهي الويدث والهايت. فتعال اول شيء شوف ابعاد الصوره، وهي ابعاد الصوره. فبدنا نصغر احنا ابعاد الصوره. هرجع على الفيجوال ستوديو كود. اول شيء راح احكي له width مثلا
300 بدنا نحكي له هايت كمان 400 كمثال. خلينا نسيف نعمل كنترول اس ونشوف النتيجة. بالضبط هيك صار أنا عندي الويدث 300 والهايت 400، فقدرت أتحكم أنا في أبعاد الصورة. خلينا هسه ننتقل للنوع الثاني، وكيف إني أضيف أنا صورة داخل مشروعي. نرجع الفيجوال ستوديو كود، داخل فولدر ايمج بدي أضيف كمان فولدر، هي نيو فولدر بدي أسميه ايمجز. تعال نختار هسه صورة مع بعض وننزلها. فمثلا بدنا نختار هاي الصورة، بدي أعمل رايت كليك وسيف ايمج. طبعا أكيد اليو آي يعني الشكل راح يختلف من نظام لنظام. هسه أنا جهازي ماك، إذا كنت شغال معي ويندوز فأكيد راح تختلف الشاشة، لكن حتكون نفس الفكرة. تعطي أنت اسم وخلينا نكتب مثلا كار اندرسكور 1 بهذا الشكل، راح تتسيف جوا فولدر الداونلود وهاي سيف. من عند السهم هون بروح على شو ان فايندر، وفي الويندوز حتلاقيها شو ان فولدر، وهي الصورة موجودة عندي. رايت كليك وبعمل كوبي، وبروح على مكان تخزين المشروع. أنا مخزن المشروع هون فرونت اند كورس، وفي عندنا HTML وهي درس 12، وداخل الايمج بعمل ايش؟ بيست ايتم. طب في طريقة ثانية، خلينا امسح الصورة. في عندي دراج دروب. كيف يعني دراج دروب؟ برجع على الداونلود، تمام، وهي الفيجوال ستوديو كود بدي شوي اصغره، وباجي هون وين الصورة؟ هي راح امسكها زي ما هي واحطها جوا الايمجز. في عندي طريقتين، يا بعمل كوبي بيست او دراج دروب. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. اول اشي بحدد الايمج، بظللها، بعدين كنترول سي كوبي يعني، او رايت كليك كوبي، بعدين بعمل كنترول في او رايت كليك بيست. خلينا نكتب هنا كومنت وهي متعلقة في الباث ايمجز. اول اشي كيف بدي اوصل انا للايمج؟ في عندنا اكثر من طريقة، تعال نتعرف عليهم مع بعض. تعال نشوف الكيس اللي عندنا اياه. انا هسه عندي فولدر ايمجز، وفي عندي ملف اسمه اندكس. جوا فولدر الايمجز في عندي صورة اسمها كار. داخل الاندكس انا كيف بدي اوصل لهاي الكار؟ اول طريقة انه انا بدي اقول له دوت، ركز معي، دوت فورورد سلاش. دوت فورورد سلاش معناتها انه يا الاندكس فوت جوا فولدر الايمجز، وبعدين راح توصل للكار. يعني دوت فورورد سلاش هي بتحكي انت وين واقف هسه؟ انا واقف على الاندكس، تحكي للاندكس فوت جوا فولدر الايمجز عشان تلاقي الكار. طب احنا هسه صرنا جوا فولدر الايمجز. لو صارت معك هاي الحالة وانت حاب تطلع من فولدر الايمجز، كيف؟ بدك تعمل دبل دوت. دبل دوت فورورد سلاش بتطلع برا الفولدر. ففي عندنا نقطتين، هاي اشياء بسيطة لازم تكون تعرفها. دوت فورورد سلاش بتفوت جوا الفولدر، دبل دوت فورورد سلاش بتطلع برا الفولدر. فتعال نشوف ونطبق هاي الفكرة مع بعض. فبدي امسح اليو ار ال وراح اعمل دوت فورورد سلاش. مباشرة حكى لي انت بدك تفوت جوا الايمجز؟ بحكي له اه. طب انتبهت شو اللي صار؟ كيف بده يقول لي في عندي كار؟ قال لي انت هسه على الايمجز صح. قال لي بتعمل فورورد سلاش. معنى الفورورد سلاش انا بدي اوريك ايش جوا الفولدر الايمجز. في عندي كار اندرسكور 1، وهي الصورة ظهرت. لما تظهر معك الصورة بتعرف انك انت كاتب الباث صح. متأكد هسه تحكي لي كيف ممكن انا استخدم الباك؟ شوف معي، خلينا نفرض انه الصورة موجودة عندي بفولدر 11. شو راح اسوي؟ انا هسه وين واقف؟ انا هسه جوا الاندكس صح؟ بدي اطلع من فولدر 12. كيف؟ بعمل دبل دوت. شو حكالي؟ انا هسه طلعت برا فولدر 12 ووراني كل هالفولدرات عندي. بتحب تفوت على اي فولدر؟ مثلا بدي افوت انا على فولدر 11. شفت كيف؟ يعني بكل بساطة دبل دوت تعمل لك باك لورا. هل في طريقة اسهل اني انسخ مثلا الباث؟ كيف يعني انسخ الباث؟ شوف معي، هاي الصورة وين؟ جوا الايمجز. بختار الكار، رايت كليك، كوبي، ريليتيف باث.
مرة ثانية كوبي ريليتيف باث، برجع على الاندكس وفي السورس بعمل كنترول في. انتبهت هون شو اللي صار؟ راح جاب لي باث الصورة بشكل كامل. قال انت عندك 12 داش ايمجز اسم الفولدر، بعدين في عندك ايمجز، بعدين في عندك كار. وهون لازم انوه لنقطة مهمة، انه احنا لما نيجي ننشئ اي مشروع ما راح انشئه بهالطريقة. انا هسه جاب عنك كورس HTML فحاط لك كل درس بفولدر، لكن لما نيجي نشتغل على مشروع ما راح يكون في عندي مثلا زي هيك فولدرات. لو انا هسه فاتح فولدر 12 ايمجز بدل ال HTML كمان جاب لي 12 ايمجز، احتمال كبير ما تفهم علي. فعشان هيك بدي افتح لك هسه فيجوال ستوديو كود على فولدر 12 ايمجز. وهسه هيك انا فتحت فيجوال ستوديو كود جديد، في عندي انا هون 12 ايمجز، وفي انا عندي هون ايمجز، وفي عندي هون الاندكس. بدي ارجع امسح الباث واروح على الكار. اول اشي اختار الكار، رايت كليك، كوبي ريليتيف باث، وارجع على الاندكس وهي كنترول في. انتبهت؟ ما جاب لي 12 ايمج. طب ليش جاب لي اياها اول اشي هون؟ لانه انا عامل اكثر من فولدر داخل فولدر ال HTML. فحبيت اوضح لك هاي النقطة عشان ننشئ مشروع متكامل ما تحكي لي ليش ما اعطاني اسم الفولدر، لانه اسم الفولدر هون هو اسم المشروع. خلينا نسيب ونشوف النتيجة. وهيك تم عرض الصورة. هتقولي بقدر انزلها لتحت؟ بقول لك بسيطة، نستخدم البريك. خلينا نضيف البريك قبل الايمج، سيف، ونرجع نشوف النتيجة. بالضبط هاي الصورة نزلت لتحت. آخر نقطة بدي أشرح لك إياها، أجهزة الماك بتختلف على أجهزة الويندوز. كيف يعني؟ في أجهزة الماك إحنا نعتمد عندنا الفورورد سلاش، في أجهزة الويندوز لا، بيعتمدوا الباك سلاش بهالطريقة. طب كيف بدك توحد فكرة الكوبي ريليتيف باث؟ مش فاهم علي صح؟ لما تعمل كوبي ريليتيف باث ما راح يطلع عندك الباث بهذا الشكل، لا هيطلع عندك زي هيك. اللي عندهم أجهزة الويندوز أو نظام الويندوز عفوا. طب شو الحل؟ الحل جدا بسيط، بدنا نروح على المانج من هون، بعدين على السيتنج، وبدي أعمل سيرش على كوبي ريليتيف باث. هي جاب لي إياه. أنا هسه محطوطة عندي أوتو لأنه جهاز الماك بعطيني دائما فورورد سلاش، نظام الويندوز ما بيعطيني الفورورد سلاش، بعطيني الباك سلاش بهالطريقة. فأنت بتختار الفورورد سلاش، هي فقط خاصة بأجهزة الويندوز. بكل بساطة أنت بتختار الفورورد سلاش. شو معنى الكلام هذا؟ لما تعمل هسه رايت كليك كوبي ريليتيف باث راح يعطيك فورورد سلاش. أتمنى كانت محاضرتنا سهلة وممتعة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.